السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ اليوم حبيت انزل لكم هاي الخلطة الجبارة او السحرية، شو تسموها تسموها. ما نزلت لكم اياها الا جربتها وشفت فوائدها وشفت النتيجة اللي ذهلتني وحبيت افيدكم وياي. طبعا مثل ما تشوفون هاي عندي نص ليمونة وعندي سودة او شو تسموها انتم، سودة ما عاد ما اعرف. وهنا عندي خل ابيض مثل ما تشوفون، بس ذني راح اسوي لكم اياهن. ودخلوا على جوجل وشوفوا الفوائد شنو بالنسبة للسودة او الصوديوم، وبالنسبة للليمون والخل للجسم، فوائد لا تعد ولا تحصى. طبعا هاي عندي نص ليمونة اني عصرتها وطلعت لي هاي الكمية مثل ما تشوفون، واللون نفس الشي ما مبين. وهاي كمية عصير الليمون مثل ما تشوفون. وراح اخلي خاشوقة كوب سودة او صوديوم، وراح اخلي 3 خواشيق كواب الخل وياها، وتشوفون التفاعل الكيميائي الصار. هذا طبعا هسه تقولون شلون هيك وراح نخليه يجنن يجنن عن الجسم. ادخلوا على الجوجل وشوفوا الفوائد للجسم شلون. انا طبعا ما اريد اطول الفيديو وما اريد احكي، فوائد لا تعد ولا تحصى. طبعا هاي هسه انا كملت، انا اسويه بالاسبوع مرتين. تقدرون هيك هاي الكمية وتحفظوها بعلبة بخاخ وتخلوها بالاسبوع. انا لا، كل ما اريد اسبح قبل السبح اقشر جسمي بنص ساعة وافوت للهاي، اسويه دائما فريش. هاي عندكم انتم قطعة قماش او عندكم كلينس او قطن، شو تريدون، وبهاي الشكل انتم تمسحون المنطقة اللي تريدون تسووها، مثل الرقبة، مثل ما بين الفخذين، القبطين. هاي طبعا بين اسبوع، كل بين اسبوع واسبوع راح يبين الفرق عندك ويجنن يصير. ما اقولكم من اول مرة، لا، بس من اول مرة من تستعملين راح يعطيكم نعومة مو طبيعية، وراح يعطيكم فشي ولمعة كلش حلوة. هاي مثل ما تشوفون انا هسه كملت، وراح اتاني فد عليها 5 دقايق، ربع ساعة، نص ساعة، ما يهم، وشوفوا النتيجة. هاي عندي اني ورا نص ساعة الا غسلت ايدي، باعي شوفوا النتيجة شلون. ولا تنسوني من اللايك والاشتراك. مع السلامة.